السلام عليكم، ان شاء الله قاع تكونوا غاية. اليوم جبت لكم واحد الكغاتان خفيف ظريف، دخلت لكم فيه واحد النوع من الخضار باش كيما هكا ولادكم ياكلوا وما يفيقوش بها. تبعوا معايا المقادير. شوفوا، غادي نحتاجوا كمية تاع بطاطا على حسب افراد العائلة، كنت قليتها. نحتاج صدر تاع الدجاج، كنت درتها في الماء والملح ومع ورقة تاع رند، شوية فلفل اسود. خضرة اللي تدخلوها لولادكم، على بالي بزاف ما يبغوش الدنجال. تحكموا الدنجال، تقصوه مربعات صغيرة، تقليوها في شوية زيت مع شوية فلفل اسود وشوية ملح. ونحتاجوا ايضا la béchamel، كاع تعرفوا تخدموها. هنا حكمت البطاطا مقلية تاعي، درتها في le moule كاع من تحت. غادي نزيد عليها هذاك الدنجال اللي كنت قليته مع صدر تاع الدجاج. تقدروا ديروا تعوضوا صدر تاع الدجاج بالطونو. هنا غادي نخلط كاع هاد المقادير مع بعض ونزيد لهم شوية نتاع المعدنوس، ندير شوية تاع la sauce béchamel ونخلطها معاهم. يعني ساهل ماهل وبنين، نبدلو شوية على غير العادة، غير البطة مقلية، frites، omelette، كما عارفين، شوية شوية نبدلو. غادي ندير لها شوية la sauce béchamel ونخلطها من الداخل، و la sauce اللي تبقى غادي نزيدها من الفوق. هذا هو الكغاتان، يعني توجديه في 10 دقائق. ندخلوه في le four يحمر غير من الفوق، يعني هذيك la sauce béchamel. هنا ما كاش عندي فرماج، تقدروا ديروا فرماج، يعني بالفرماج يجي بنين. انا الفرماج درته غير في la sauce béchamel، مع كانت عندي واحد النوعية رديئة رابيتها فيها، parce que كون كاع نديره من الفوق يبقى يبس لي في الكويزينيا. donc نخليكم شوفوا، جربوه، بنين بالبزاف، والله الا بنين. زعما كم عارفين حاجة تاع خفيف ظريف، en même temps مع غلاء المعيشة هذا ما يسلكها. سلامه.